في ميدان الصحابة بمدينة درنا يتجمع كل أسبوع العشرات من هواة تربية الطيور بمختلف أنواعها في فعالية تعرف باسم سوق العشية. يعرض هؤلاء الهواة أصنافا فريدة من الطيور، إما لغرض بيعها أو تبادلها بين الباعة أو لتعريف الناس عليها. وقد اختاروا تأسيس جمعية تضمهم تحت اسم جمعية السلام لمربي الحمام والطيور الداجنة والمغردة. تحفيز المهنة هذه كتجار كاني بدأنا بالعملية هذه كيسوق كتجار تحفيز المربين، محفز المربي كما تقول المربي كما يشري ويبيع في الهواية هذه، ومنها الترباية يعني هواية هي. تتعدد أشكال الطيور في هذا السوق، ولعل الزائر يلاحظ أنواعا نادرة وغير مألوفة. فبين طيور الزينة بمختلف أشكالها هناك أنواع أخرى من الدواجن والحمام والمقتنيات الخاصة بتربية هذه الأنواع. وقد حرص الهواة على تأسيس هذه الجمعية لتبادل الخبرات والمشاركة في مناسبات محلية. يجوه الشباب في وسط المدينة المربين والهواة ويعرضوا طيورهم والطيور المهجنة والطيور اللي تم تطويرها وتم تحديثها، ويقوموا بعرضها وبالبيع والشراء وتبادل الخبرات، ويعني حتى يعني متنفس الشباب هالمدينة والناس اللي تجي وتتفرج وتبحث وتغير جو وتطلع وتاخذ فكرة على طيور ما كانتش تسمع بها من قبل وعلى أشياء جديدة وتتعرف على الهواية هذه عن كثب. يعني يستقطب السوق زوارا من مختلف شرائح المجتمع يقضون وقتهم في تعلم هذه الهواية التي تلقى قبولا من مختلف الفئات السنية، فيما يأمل القائمون عليها أن تلقى هذه الهواية اهتماما ودعما.